السلام عليكم. كنقترح عليكم وصفه ديال النوغا كلاصي بالفروي روج. هاد الوصفه كتجي لذيذه بزاف وبسيطه في التحضير، يعني ما كتطلبش بزاف المجهود. كنتمنى انها تعجبكم وتستافدوا منها وتجربوها في بيوت ديالكم. نخليكم مع المقادير والطريقه. بالنسبه للو بيسكوي اللي غنستعملو في هاد النوغا كلاصي، غادي نستعملو واحد لو بيسكوي باللوز بودر اموند. المقادير اللي غنحتاجو في هاد البسكوي، عندنا هنا 140 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، عندنا 125 غرام ديال اللوز مطحون بودر اموند. انا خديت اللوز وطحنته يعني بقشورو لان كيجيني داك القشور هو اللي كيعطيو لو غو ديال اللوز. عندنا هنا 40 غرام ديال لا مايزينا، 3 ديال البيضات، و 120 غرام ديال السكر سنيده. بالنسبه للنوغا اللي غادي نديروها كلاصي، كنحتاجو عندنا هنا 4 ديال بيض البيض، 6 ديال الوراق ديال الجيلاتين، عندنا هنايا 40 غرام ديال السكر، 60 غرام ديال العسل، و 300 غرام ديال لا كريم فريش تكون بارده بزاف، وعندنا هنا 120 غرام ديال الفواكه المجففه. انا اختاريت هنا عندي اللوز محمر، عندي النوازيت، شويه ديال الكركاع وشويه ديال البيستاش. بينهم كاملين عندي هنايا 120 غرام في المقادير. دابا ندوزو للطريقه. نبداو بالبسكوي. اول حاجه غادي ناخدو الزبده وغادي نخدموها نطربوها مع السكر. نزيدو لها السكر ونطربوها، وباش يسهل لينا التطراب ديال هاد الزبده مع السكر غندير لها واحد البيضه. هنا غادي نضيفو 2 بيضات الاخرين اللي بقاو لينا. بسم الله. ونكملو التطراب. هنا من بعد ما تخلط لينا الزبده والبيض والسكر غادي نضيفو المايزينا، نخلطو ومن بعد نضيفو بودر اموند. كيف قلت لكم انا هنا طحنت اللوز بقشورو. اذا هنايا المقادير بعد ما خلطناهم كيخرج لينا هو هذا الخليط. دابا غادي ناخذ المول. الفرن طبعا مسخنين على درجه حراره 180. نجيب المول ديالي، كنحاول نسرح الخليط ديالنا على المول. الفرن كيف قلت لكم سخن على درجه حراره 180، كيطيب تقريبا 30 دقيقه، نص ساعه ديال الطياب. دابا غندخلو الفرن.
ندوزو دابا لتحضير النوغا الكلاسي. اول حاجه هاد لي فوي دو جيلاتين غندير في الماء. غادي نبداو بالبياض ديال البيض. غادي ناخذوا البياض ديال البيض وغادي نطربوهم مزيان. اذا في الوقت اللي حطينا البياض البيض كيتطرب غادي ناخذوا السكر وغادي نزيدوا العسل ونديروا معاهم واحد شويه ديال الماء. بسم الله. قياس 2 معالق كبار ديال الماء ونحطوا هادشي يغلي. اذا هاد الخليط غادي نحطوه يغلى فوق النار. اذا هنا عندنا السيرو بدا كيغلي، يعني غادي نطفيو عليه دابا وغادي نضيفوه على بيض البيض وحنا كنطربو بشويه بشويه. غادي ناخذوا الوريقات ديال الجيلاتين ديالنا بعد ما نزلناهم في الماء. الجيلاتين غادي نديروه في واحد الكاسرول بحال هكا ونزيدوا عليه تقريبا واحد 2 معالق كبار اولا نقولوا 4 كاس ديال الماء ونحطوه فوق النار مهيله على ما يذوب لينا، على ما يذوبوا لنا هاد الوريقات. تقريبا نقولوا 2 معالق اولا 3 معالق كبار ديال الماء، نحطوه يذوب باش نزيدوه على الخليط. ذوبت الجيلاتين ما خداش ليا بزاف الوقت، حطيته فوق نار مهيله وبعدت شويه الكاسرول على النار باش غير يسخن ليا الجيلاتين. ودابا غادي نضيفو على الخليط ديال لا مورانغ اللي صيبنا. اذا ها هي دابا عندنا هنا الخليط ديال المورانغ مع السيرو مع الجيلاتين. غادي نجيبوه الفواكه الجافه اللي اختاريت هنايا كيف ما قلت لكم، قطعتهم طريفات. ممكن نديروا اي فواكه جافه عندنا متوفره عندنا. ممكن نضيفوا كذلك قشور ديال الليمون معسلين. ممكن نضيفوا اناناس مجفف وكيوي حتى هو الا كان عندنا، علاش لا، كيجيو زوينين. نضيفوا هاد الفواكه المعسله عفوا الجافه ونخلط باش تولي عندنا نوغا. كان غادي يكون اناناس احسن. الا كان عندي اناناس غادي يجي زوين بزاف، وهو الكيوي المجفف. غادي ناخذ دابا كيف قلت لكم الكريمه بارده وغادي نطربها حتى تولي مجموعه مزيان. اذا ها هي لا كريم فويتي طلعناها مزيان وغادي نخلطو. ناخذ شويه من هذا الخليط ونضيفو على لا كريم وحنا كنخلطو بشويه بشويه حتى نكملوا الكميه كلها اللي عندنا. هكا من الفوق لتحت كنخلطو ونعاودو نضيفو حتى كنكملوا الكميه اللي عندنا. ما نستعملوش في هذه الحاله، ما نستعملوش الباطور صافي، حيت الا استعملنا الباطور غادي تنزل لينا الكريمه. دابا الخليط ديالنا ها هو جاهز، نوغا يعني. دابا غادي نجيبو لو بسكوي باش نديرو المونتاج. بعد ما خرجنا من الفرن هو هذا. دابا غنديموليوه. ممكن نمونطيو في هذا المول كيف ما ممكن نجيبو كادر اخر اولا سيركل اخر ونمونطيو فيه.
غادي نجيبو دابا النوغا مباشره نحطوها فوق من لو بسكوي. نقدروا نقولوا ان هاد لو سيركل ولا هاد المول اللي استعملنا فيه تقريبا 26 سنتيم، 25 حتى 26 سنتيم. نحاولوا نقادوا لها الوجه ديالها. اذا دابا غادي ندخلوها للمجمد، يعني خصها تجمد لينا، ندخلوها واحد تقريبا ساعتين في المجمد او 3 سوايع، وندوزو نوجدوا ليها لو كولي اللي غادي نديرو من الفوق. الطبقه الاخيره اللي غادي نديرو كولي دو فروي. انا اختاريت هنا عندي الفريز وعندي فرامبواز. ممكن تعوضوا هاد الفاكهتين باي فاكهه كتفضلوا، ممكن مونغ، ممكن خوخ، ممكن مشماش، المهم اللي متوفر عندنا. اذا انا هنا عندي تقريبا واحد 400 غرام ما بين الفريز والفرامبواز، عندي 4 الوراق ديال الجيلاتين، وعندي 100 غرام ديال السكر. غادي نقص واحد شي حبات من الفريز ومن الفرامبواز باش نخليهم للديكوراسيون ديال الكاطو ديالنا من الفوق. اذا هنا كيف قلت لكم خديت لي فروي ديالي طحنتهم بوحدهم مع داك السكر اللي ضفت ليهم، ودابا غادي نحطوه فوق النار غير يسخن ونحيدهم باش نزيد جيلاتين. اذا بعد ما سخنت لي فروي نضيف جيلاتين، نحرك غادي نجيب دابا الكاطو ديالي بعد ما خرجته من المجمد، وغادي نضيف ليه الطبقه ديال الفروي. بسم الله. غندخلو للثلاجه على ما هاد الكولي يتجمع ويولي طبقه ما سايحاش. اذا النوغا ديالنا نوغا كلاصي بعد ما خرجناها من المجمد، اولا بعد ما خرجناها من المجمد درنا فوق من هذاك لو كولي وحطيناه يبرد شويه على ما عقاد وشد راسو مزيان. ودابا غادي نزينوها بالحبات ديال لي فروي اللي خلينا. كيف قلت لكم ممكن نعوضوا الفريز وفرامبواز باي فاكهه متوفره عندنا، ممكن عفوا ممكن بالمونغ، ممكن بالمشماش معلب كذلك لكان، ممكن باي فاكهه اخرى، وكنخدموا بنفس الطريقه. والتزيين كيبقى على حسب المتوفر، على حسب الموجود. كنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه، انها كتجي لذيذه وكتجي سهله، وتردوا عليا الخبار.